يا حزركن أنا وين؟ تابع الفيديو. صلوا على الهادي صلوا يا سعد اللي صلي عليه يا قاصد لما توصل. إيه، نحن على اساس جايين ناكل ولا بتفاجئ انه هون بس كافيه. مع الاسف انه هاي انا زيارتي الاولى لهم، ولكن ما قصروا الشباب. مو بس انه هاي الخدمة، الخدمة متاحة لجميع الزبائن، انه اذا بدك اكل بيطلبوا لك اكل من برا وخدمه توصيل عليهم بس، يعني ما في اجور تاني او بيضيفوا اجور على الاكل، هيك قالوا لي، لسه ما حسبت. هلا في شغله حابب احكيها يمكن تضحكوا عليها، ولكن بالنسبة لي ميزة حلوة كثير، انه اطلالة وين ما قعدت اطلالتك على الشارع العام وعلى الطرقات وعلى المرآب. يعني انا مثل انا هلا حاط موتوري قدامي، هذا الحكي لفئة الشباب، يعني اذا الشباب حبوا يجوا على الكافيه لهون موتورك قدام عينك، تقعد انت مبسوط كده وتعمل هيك ترتاح نفسيا، راحة نفسية يا اخي. أمانة سلم لي عليه أمانة. كالعادة يا جماعة كل ما بدي اجي اصور ميار فورا بخرب لي الاكل، بياكل ما بخليني اصور. فضحتينا. عرفتوا انه نزل اكل؟ قبل ما احكي فورا صورتني وانا عم بسرق لي كامل قيمة، بدل ما تقلي صحة. المهم نزل اكل، والاكل وصيناه هون توصي واجا من برا ومبين شيء طيب، ولكن هن اختصاصهم مشروبات، حلويات، مو سلطات، فواكه، جريب، وافل، اي شيء بمجال الكافيه. و انا خليني اكل احسن شيء. المشروبات طلبناهم من عندهم، والاكل توصي. فضحونا للجماعة انه ما عندهم اكل. لازم هلا بعد ما يشوفوا هذا الفيديو فورا يفتحوا قسم مطعم، ما في مجال. بسم الله الرحمن الرحيم. سلمني عليه صلوا على الهادي صلوا يا سعد اللي صلي عليه يا قاصد لما توصلوا أمانة. يا جماعة الطاولة عبارة عن محارم، ميار كل لقمة محرمة. لا مو لهالدرجة كمان، مبالغة. كل لقمة محرمة. خلص كيس المحارم لبين ما نخلص أكل. هاي نفسها. تمام، وهاي النفاضة، النفاضة مليانة محارم. مرة ستر وغطى على جوزها، مو هيك؟ أنا أشوفه زوجي كل لقمة بمحرمة. هاي المرة الثانية على التوالي قدام الجمهور، المحرمة نفس المرة 3 مرات. بس كانت لطيفة، بس بدي احكي بصراحة وبشفافية تامة، الاسعار شوي يعني مقارنة بغير اماكن وغير كافيهات اغلى شوي. نعم، قعدة رائعة، متكيف فيها القعدة، الاجواء مميزة، التكييف الداخلي مميز جدا، يعني قعدة صدقا بالله انا بحط بعطيها 10 من 10. ولكن بالنسبة للشيء طلبناه والشيء اللي اخذناه للاسعار، ما عم نحكي باي شيء ثاني، الاسعار فقط كانت اغلى من اي مطعم ومن اي كافيه ثاني. هاي نقطة، بجوز لان جابوا لي اياهم من برا ما بعرف. المهم الموقع قدانا شارع المولات، سوق الحرير، فوق سوق الحرير، لا كاستا دي كافيه. امام الكاميرا اخوكم ميار، كل حب والاحترام، بشوفكم فيديو جديد، سلام. سلم لي عليه أمان.